94 وباقي رمية لجون شيبرد. شوفوا ما في غير لاعب واحد من الحكمة، الكل موجودين على ال defense. يسجل الثاني خياس. هلا فريق الحكمة الرياضي مجبور يسجل عن الثلاثة اذا بده انه يعدل النتيجة. وليكم محمد ابراهيم واقف على الزاوية ناطر التمريرة. غالب رضا، محاولة ثلاثية لغالب. مباراة ما بدها تنتهي اليوم، مباراة ما بدها تنتهي، بدها تروح للصبح. اريك شاتفيلد، اريك شاتفيلد بالنص. على ال buzzer، على ال buzzer اريك شاتفيلد. اجمل مباراة ببطولة لبنان لكرة السلة عم يحسمها باخر ثانية اريك شاتفيلد. 105 102. اعزائي المشاهدين عدنا معكم.